وانا دائما ناكد على ابنائنا، احملوا الجزائر في قلوبكم. كل انسان منكم اللي يحمل الجزائر في قلبه ربي يكمل له.